كسرتها بقول لك هتتكسر انا عارف. شلة أدهم حول العالم، فيديو جديد ودولة جديدة كل أسبوع. السلام عليكم، أنا أدهم همشري، وبما إني موجود في الوادي الجديد فخليني أسألك، تعرف إيه عن الوادي الجديد؟ مريم هي دي فعلا اتصورت في الوادي، ولكن تعرف إيه غير كده؟ قول السؤال تاني يا حبيبي، الوادي الجديد اللي هي أكبر محافظة موجودة في مصر، أكتر من 40% من مساحة الدولة موجودة هنا جوه المحافظة دي. الفرافرة، الداخلة، الخارجة، 3 من أهم الواحات اللي موجودين في مصر موجودين هنا في الوادي. تعرف كل ده؟ إيه؟ طالما كده يبقى خليني أقول لك عن أهم الحاجات اللي لازم تعرفها عن الوادي الجديد. ناس كتير قوي بتبقى فاكرة ان الوادي الجديد عبارة عن بس صحراء او خيم وجمال وبدو، ولكن في الحقيقة مش ده الوادي الجديد خالص. تاني حاجة لازم تبقى عارفها ان الوادي الجديد مليان اثار كتير جدا، بداية من الفرعوني والروماني والقبطي وحتى الاسلامي. احنا دلوقتي في اول مزار واللي يعتبر واحد من اهم المزارات هنا، وهي البجوات. وكلمة بجوات جاية كان اصلها قبوات اللي هي جمع قبة، يعني دي زي مقابر قبطية بتحكي الاضطهاد القبطي اللي كان بيحصل ايام الرومان. هنا في منطقة البجوات في 3 اماكن مميزين، وهم المزارات، ففي البازيليكا وفي كنيسة السلام وكنيسة الخروج. احنا دلوقتي في معبد هيبس، واكتر حاجة تميز المعبد ده انه اتبنى في حقبة فرعونية اسمها الصاوي، ودي حقبة يعني قليل جدا الاثار الفرعونية اللي اتبقت في مصر منها. من الحاجات التانية المميزة هنا في المعبد هو ان عنده كذا بوابة من كذا عصر، يعني مثلا البوابة اللي ورايا دي من العصر الروماني، بعد كده دي حاجة كده شبه ايه طريق كباش، وبعد كده بوابات فرعونية لحد ما تخش المعبد جوه، واللي بيسموه معبد الثالوث لان هو فيه 3 آلهة فرعونية. واحد من اهم المزارات اللي هنا هي مدينة القصر، ودي مدينة اسلامية، والمميز فيها ان المدينة متكاملة كلها لسه موجودة، يعني في البيوت، المدرسة، المحكمة، بيوت الحكام اللي هم يعني مش من عامة الشعب يعني، فكل حاجة لسه موجودة في المدينة. وممكن تلاحظ ان فيها ادوات اللي كانوا بيستخدموها في حياتهم اليوميه كمان، ولكن كمان يقال ان المدينه موجوده من ايام الفراعنه، ولكن هي الوضع الحالي اللي عليها هي الوضع بتاع الحكم الاسلامي. المكان اللي احنا فيه ده اسمه قصر الغويطه. غويطه يعني حديقه خضراء صغيره يعتبر او روضه. كل المساحات اللي احنا شايفينها حضرتك دي كلها كانت مزروعه، والمنطقه هنا كانت مزدهره بشكل كبير جدا منذ عصور ما قبل التاريخ. يعني دلوقتي في اعلى حته في قصر الغويطه، هو عبارة عن حصن عشان كان يحمي المدينة هنا، فمبني فوق جبل، وبعد كده في جزء معبد. المعبد ده معبد فرعوني تبع أمون رع. احنا واقفين في حتة عالية جدا، يعني بصوا دي العواميد بتاعت الفراعنة، رب ما نقعش. بس سيبنا بقى من الآثار ونتكلم عن اهتمام أهل الوادي بثقافتهم وبالتراث بتاعهم. أنا دلوقتي في بيت اسمه بيت مصباح، وده يعتبر أقدم بيت موجود في الوادي الجديد كله. البيت تقريبا مبني من القرن ال15 الميلادي، كله زي ما انتم شايفين كده من الطين، ومبني 3 أدوار. مكان غريب جدا ان هو لسه اصلا مستمر لحد دلوقتي. المكان اللي انتوا فيه ده يعتبر جزء من درب السنداديه. درب السنداديه اول مكان في الوادي الجديد او في الواحات عامه انشئ في الخارجه. واحنا دلوقتي في مصنع المشغولات اليدويه، وده متقسم لكذا جزء. فاول حاجه الفخار والشغل بتاع الخزف. كسرتها بقول لك هتتكسر انا عارف. المشكله انا عمال الف رجلي مش عارف اوقفها خلاص. وبعد كده في الرسم والاشكال بالرمله، طبعا في جزء للسجاد والكليم.
بما اننا بنتكلم عن ثقافة وتراث اهل الوادي، فلازم تعرف ان من اهم الحاجات بالنسبة لهم هو البلح، غير ان طعمه حلو جدا ويعتبر من احسن انواع البلح في العالم، ولكن كمان اهل الوادي بيظبطوا مصاريفهم زي تجهيزات الجواز مثلا على موسم حصاد البلح. ولكن احلى حاجة ان هم مش بس بيهتموا بالثقافة وبالتراث بتاعهم، لا ده كمان بيهتموا بالطبيعة والبيئة، وعشان كده هتلاقي قرى وفنادق بيئية كتير جدا موجودة في الوادي. اللي ورايا دي قرية الطرفة، واللي تعتبر واحدة من اهم 100 قرية سياحية بيئية على مستوى الشرق الاوسط كله، ومعمولة كلها من حاجات صديقة للبيئة. هتحس بفرق شاسع ما بين الجو بره والجو جوه القرية، وده بسبب الطمي وحاجات النخل اللي معمول منها الاسقف وكده. مكان جميل جدا لاي حد عايز يجي هنا يفضي دماغه ويريلاكس كده ويستريح وسط الطبيعه يعني. مش بس كده، لان الوادي كمان مشهور بالسياحه العلاجيه بسبب وجود ابار ميه سخنه وكمان كبريتيه. اتكلمنا عن الاثار والثقافه والسياحه العلاجيه والتراث، وايه الاماكن اللي ممكن تزورها في الوادي الجديد، واللي هم كتير جدا لدرجه ان انا ما قدرتش ازورهم كلهم في الفتره اللي انا كنت قاعدها. ولكن ما ينفعش نقفل الفيديو ده من غير ما نتكلم عن اهل الوادي، واللي هم طيبين وجدعان وكرمه، وفعلا لسه على الفطره السليمه كويسه، وهم السبب الرئيسي في ان الوادي الجديد واحد من اكتر الاماكن الامنه اللي موجوده في مصر. كتر الامان ما شاء الله يعني، ربنا يبارك فيهم. بس يعني بصوا العربيات متسابه في نص الشارع مفتوحه وشغاله ومحدش بيقرب لها. ونيجي لاخر نقطه وهي المواصلات والاقامه. وبجانب ان في اتوبيسات يوميا بتطلع للوادي الجديد، ده كمان في رحله طيران بتطلع يوم الاحد والخميس من كل اسبوع للوادي الجديد. اما بالنسبه للاقامه فصحيح مفيش اوتيلات كبيره جدا ولا قرى سياحيه عملاقه، ولكن سهل قوي تلاقي اوتيل مستواه كويس واسعاره قليله في الوادي الجديد. شكرا لمبادره لاين على دعوتنا للوادي الجديد. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو عشان كل الناس تعرف قد ايه الوادي الجديد جميل ويستحق الزياره، واعمل منشن لكل اصحابك عشان تشجعهم وتروحوا الوادي الجديد. اشوفكم في فيديو جديد وسلام.